Audio Jungle. Audio Jungle. عسلامة، شنو حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. حلقة اليوم باش تكون غنية بمعلومات مفيدة لجسمنا بصفة كبيرة جدا. المعلومات اللي باش نعطيهم لكم اليوم باش يكونوا يخصوا عصير. العصير هذايا ان بو سبيسيال لانه ماهوش عصير فواكه، وانما باش يكون عصير خاص شوية، وباش نحكي لكم على بعديك على الفوائد متاعو باكثر دقه باش تعرفوا القيمه متاعو. وتوا قبل كل شيء باش نوريكم طريقه التحضير متاعو، ومن بعد نفسر لكم اكثر المنافع متاعو باش تستفادوا باذن الله. العصير متاعنا باش يكون متكون من الخضروات هذوما. معدنوس اول حاجه، كونتيتي ابوبري هذيا. السبناخ 5 ورقات خديت، والكلافز احنا بالتونسي، بالعربية الفصحى الكرفس، بالفرنسي السيليري. كرومب ابوبري هكايا لقشة، و3 كعبات سفناريا. المحتوى متاعي الكل حطيته لهنايا باش نغسلو تحت الماء تويكا بالكدا قبل ما نبدا نعمل العصير. هذيك المكونات الكل تغسلوا بالكدا. زدتكم حاجه على المكونات قبيله نسيت باش نحطها لكم، وهي شطر قارص. شطر قارص نوريكم كيفاش نستعملوه. توا باش نبداو نعملوا العصير نتاعنا. العصير هذايا يتعمل في وسط السنتريفيوجوز هذايا. من هنايا تخرج القشور نتاع الخضره، ومن هنايا تخرج العصير، ولهنا نحطوا المكونات. وكان لاحظتوش هذاك علاش انا ما قشرتش السفناريا، غسلتها بالكدا من غير ما نقشرها، خاطر السنتريفيوجاز هي اللي تقشر وتحط القشور في البارتي هذي. نبداو بالسفناريا، ديما تقصوا الراس والملوطه كيف ونحطوا في السنتريفيوجاز ان شاء الله. كملت السفناريا الكل تويكا باش نتنقلوا الباقي المكونات. ناخذ المعدنوس ونواصلوا بنفس الطريقة باقي المكونات الكل حتى لي نوصلوا للقارص باش نوريكم كيفاش القارص. باقي الكل بنفس الطريقة. هذايا جو تويكا كمل المكونات كلهم كملت. توا جوست عندي القارص هذايا. بالنسبه ليا انا القارص هذايا نقصو سور 2 ونحطو الكل يتعصر بنفس الطريقه تنوريكم. مي بالنسبه للي مش مالفين يعصروا قارص بالقشره ولا قويه عليهم، ينجموا في الاخر بالكل الشطر القارصه هذه الكل يعصروها في وسط الجو بعد، يعني ديريكتومون هكايا تتعصر الكلي، ومعناتها الجو يكون كمل. واللي عندهم بيان سور عندهم مشكله مع الحموضه نتاع معدتهم وكل شيء، سي با غراف، نجموا نستغنيو على القارص كومبليتمون، والا نعملوا جوست قطرات خفيف، خاطر القارص قلت لكم قبل في الفيديو نتاع الانيمي ياسر يفافوريز لابسوربسيون دو فير في البدن، يساعد على امتصاص الحديد في الجسم نتاعنا. دونك حتى ماذا او موان قطرتين 3 اللي عندهم مشاكل في المعده، جوست قطرتين ولا 3. بالنسبه ليا انا ناخذ نص قارصه، قصها سور 2 ونحط. حبيت نوريكم القشور كيفاش الكلهم تجمعوا لهنايا. هذم الكل قشور،
والعصير متاعنا لهنايا. توا نصبو العصير متاعنا، توا جو يحضر، جوست نخلطوه ونشربوه ديريكتومون. وهذه الكمية اللي عطاها، هذا الكاس. والجو هذايا علاش قلت لكم قبيله اللي هو مهم جدا، لانه يحمي خلايا الجسم متاعنا من الشيخوخه ويساهم في نمو خلايا جديده في الجسم متاعنا. دونك il est excellent للعباد اللي يحبوا يقعدوا ديما جون وشباب. وايضا هو مهم جدا لتقويه جهاز المناعه puisqu'il est riche en antioxydants، غني بمضادات الاكسده. وزاده الفايده اللي باش نقولها لكم تويكا باش تفرح برشا نساء وزاده برشا رجال، لانه الجو هذايا يساهم في الحفاظ على بشره صحيه وناعمه وصافيه ونظيفه. والجو هذايا الميزه نتاعو انه غني بالبيتا كاروتين وبالالفا كاروتين، وايضا غني بالمينيرو كيما الحديد الفاغ. هيك علاش به برشا للي عندهم انيمي. وزاده غني بالكالسيوم والفوسفور. بخلف اللي الكرفس منظف رائع جدا، الكلافس بالدارجه منظف رائع جدا للكلى الكلاوي نتاعنا. واكيد الجو هذايا مازال عنده عديد المنافع الاخرى، ولكن انا عطيتكم خلاصه سريعه لاهم المنافع نتاعو. يعني بخلاصه نجم نقولوا اللي الجو هذايا كامل الفوائد. واكيد باش تسالوني قداش من مره تستخدموه وتشربوه. بيان سور باش نقول لكم بالنسبه للاستخدام نتاعو، الجو هذايا يتشرب يا اما 3 ايام في الاسبوع او 5 ايام في الاسبوع. يعني ما نشربوهش كل يوم 7 ايام على 7 ايام، وانما ديما نرتحوا مثلا 5 ايام نرتحوا نهارين ومن بعد نعاودوا 5 ايام. بالنسبه للي يحب اقل نجم 3 ايام في الاسبوع باش يحصل على الفايده. توي كنقول لكم ملاشيه طيبه، او كجربوه وشاركوني بالطبيعه بالنتائج نتاع التجربه نتاعكم، وابعثوا لي ايضا تصاور نتاع الجو نتاعكم اللي عملتوه. هكاك نفرح برشا وتزيدوا تشجعوني اكثر باش نزيد نعطيكم اكثر معلومات قيمه ومفيده تفيدكم في حياتكم في صحتكم باذن الله. وبالطبيعه تفكروا باش تعملوا اشتراك في القناه باش هكاك اي فيديو جديد يوصل لكم بكل سهوله ويسر. وتوا نقول لكم لا بالسلامه، بون كوراج واستحفظوا على رواحكم. يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس